كم من عبد يمشي وهو لا يدري أنه سيصبح أسعد الناس بربه. في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا مر على غصن شوك فزحزحه عن الطريق فغفر الله له ذنوبه. خرج هذا الموفق ذلك اليوم من بيته وهو لا يدري أنه سيزحزح عن نار جهنم. المستقبل ما تدري ما هو، ولا يستطيع أحد كائنا من كان أن يكشف لك عن ذرة من المستقبل، لأنه غيب وتفرد الله بعلمه. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فإذا نظرت إلى هذا الغيب المقدم عليه أنه كربات ونكبات لا ينجي منها إلا الله، سألت الله العافية، سألت الله اللطف.